Sunshine English. أهلا وسهلا بكم أعزائي مجددا على قناة الإشراق للغة الإنجليزية. في الفيديو تاع اليوم هو عبارة عن تكملة للفيديو السابق اللي قلت لكم فيه باللي راح نديرو درس تاع أدوات التعريف وأدوات التنكير. في اللغة الإنجليزية عندنا أدوات التعريف هي the، عندنا فرد أداة اللي هي the. في أدوات التنكير عندنا اثنين a and n. الآن راح تسألوني أستاذة في أدوات التنكير وكتاع نحط a وكتاع نحط n. نشوفوا مع بعضنا هذا المثال مع الشرح. My brother is an electrician. He has got a cat and a dog. هنا my brother is an electrician. electrician هنا اسم مفرد نكرة استعملت معاه n. الآن تسألوني علاه ما حطيناش a. هنا نحطو n قبل الأسماء. هنا عندي electrician بدات ب a. a هذه it is a vowel. إذا وش نستنتجو؟ راح نحطو ان قبل الأسماء اللي تبدأ بفاولز. الفاولز اللي عندنا نعرفوهم. we have 5 vowels. إذا عندنا الاسم نتاعنا بدأ واحد من هذا الفاولز راح نحطو قبل هذا الاسم ان. my brother is an electrician. he has got a cat. هنا حطيت لا حطيت لأنه الاسم اللي بعد بدأ بكونسونانت اللي هي C. هذا هو الفرق بين N and A. هما الاثنين نستعملوهم مع الأسماء النكرة المفردة، لكن نستعمل هذه بعد الأسماء اللي تبدأ بفاولز أو عفوا قبل الأسماء اللي تبدأ بفاولز قبل الأسماء اللي تبدأ بكونسونانت. مثال تاع cat and a dog. لاحظوا هنا على ما حطيتش N dog حتى النطق تاعها يجي ثقيل لأنه هنايا بعد عندي كونسونانت اللي هو دي. نرجع الآن the cat is black and the dog is white. هنا حطيت لأنه كلمة dog ذكرتها قبل في الجملة نتاعي. عفوا yes cat ذكرت قبل عندي في الجملة. مادام ذكرت قبل الآن أصبحت معرفة وليت نعرفها. the cat وانا cat اللي عند الإلكتريشن اللي عند البراذر نتاعو. كذلك is black عندها لون معين اللي هي أسود. and the dog is white والكلب الأبيض. إذن لما تكون عندي اسم ذكرناه من قبل مذكور عندي من قبل، هنا مثال تاع dog وكات راح نحط قبله ذا لأنه أصبح معرفة، أصبح معروف، لم يعد نكرة كما كان في السابق. هنايا كات كانت نكرة واحد ما يعرفها، كذلك dog، لكن لما أعدت الصياغة نتاعها وعاود ذكرتها في جملة أخرى هنا نحط ذا تولي معرفة. هذا كل ما يخص الدرس نتاعنا جد سهل ومبسط. نجيو هنا لتاسك 5. I listen and repeat. راح نسمع ونعاود. This is my sister. She is 16. And this is my grandfather. He is 80. هنا راح نستعملوا this is لما نحبوا نقدموا واحد من الريلاتيفز نتاعنا، يعني من الأقارب نتاعنا للأصدقاء نتاعنا. مثلا أنا نجي عندك نحب نقدم لك نقول لك هذا هو أبي، راح نقدم لك واحد من الأقارب نتاعي، ولا هذه أمي ولا هذه أختي. راح نستعمل هذه الجملة this is my sister. هذه أختي. this is my grandfather هو الجد. لما نحب نتكلم على العمر نتاعهم بالطريقة هذه she is 16 وهذا he is 80. نتمنى أنه الدرس تاع اليوم جد سهل ومبسط. اللي عنده أي سؤال أو استفسار يخليه لي في قسم التعليقات فقط.